تعال اقول لك تلبس ايه بقى وانت رايح الجيم. انت باش تورينا كيفاش نلبسوا كي نمشوا للجيم؟ اي ورينا. خلي الكابتن بتاعك يمرنك ببلاش فعلا. انت هكا ظهر الكابتن متاعك باش يمهدك ببلاش، يعطيك طريحه ببلاش، باش يمرنك ببلاش. ما برا كمل. اي. عندنا بنطلون ماكارينا عشان يمنع العرق، بجد حاجة قمة الشيكة والأنيقة. قمة الشيقة والأنيقة؟ لا حتى أنا أنيق من هكا ما راتش عيني. شنو أنيقة يا ولاد عمي شنو؟ أي برا كمل. بعد كده عندنا شورت ماركة التريننج، هيريحك في التمرين فعلا. ليه الفازة اللي تعملها هكا كل مرة تعمل؟ شنو محلها من الإعراب؟ فازة تعمل فيها شنو؟ بعد كده عندنا تيشيرت ماركة أبيبس. شيرتي ماركة شنهي؟ تيشيرت ماركة أبيبس. أبيبس؟ شنو هي ماركة جديدة متاع حوايج عندكم في مصر هذه؟ نشرفوا خويا، عشت لسامي. عندنا بقى ال sport كيت كات بتاعنا، هيساعدك في التمرين فعلا. تشبيك تعمل هكا تتنقز كي سوبر ماريو وتقول في اتاري نلعب؟ ايش بيه منظرك هكا وحالتك هكا clown؟ وشي اللبسه ذي؟ انا عارف نتفكر ندير نلبسوا فيها في عيد الكبير باش نذبحوا العلوش. اخي بحاجة عندك في الدار تلبسها، شبيك خرجت هكا كل عصبانه؟ يرحم والديك، تفادلك وتحكي بجدك ولا اغمز؟ كانوا خاطفينك مهدي هدوا فيك، اغمز بجاه ربي ها. ده كان احسن outfit تروح بالجيم، واراهنك لو معاك بنات في الجيم هيجروا وراك عشان تخلوك تمرنهم. اي لو معاك بنات بالجيم حيجروا وراك، اما بالحجر باش يجروا وراك يكردخوك بالحجر بظلفه هندي ب câble haltère بحديدة بار، يضربوك على راسك، يضربوا لك بار، يقتلوك يقسموك في زوز على المنظر نتاع ال clown. يخلي حتى ال clown مسكين خير منك. جايبك وال clown يا معلم، تحكي بجدك ولا بتوري فينا ولا تفدلك ولا ها؟ ام الدنيا كذا؟ ايش بيكم؟ يرحم والديكم.